السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيشوا ان شاء الله. المهم جيت لكم بالحلوه الشباكيه اللي معروفة في رمضان، ضروري كتكون عندنا. هنايا المقادير راهم بساط وسهلة ودغيا كتصوب. وما بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش يشبكوا، واحد الطريقة زوينة ديال التشباك وسهلة ومقادير في متناول الجميع. نتوما يعني كتجي غزاله وكتجي زوينة. ونخليكم على المقادير، وما تنساوش لا عجبكم الفيديو كما العادة دعموني ب like واشتراك وخلوا لي التعاليق الزوينة ديالكم، و bye bye عليكم. بالنسبة للمقادير عندي هنايا نص كاس ديال الزبدة دايبه، كاس ديال الخل، كاس ديال زيت العود، كاس ديال زيت الرومية. هنايا الزنجلان محمر ومطحون، مطحون مزيان منيل، وتقريبا هنا رابعه زلافه. هنايا معلقه ديال قرفه، معلقه ديال النافع، جوج معالق هنايا ديال حبه حلاوة النافع. هنايا جوج ضامات ديال الزعفران، ومعاهم شوية ديال المسكه الحرة مطحونه مع شوية سكر glacé. وعندي هنايا ال force ديال الحلوى، عندي هنايا 2 كيلو. المهم دابا غادي ندوزو نخلطو النواشف هما الاولين. بسم الله. غادي ندير معاهم شوية القرفه، شوية مسكه حره، ندير واحد القبيصه ديال الملح. غادي ندير هنايا زلافه ديال الجنجلان اي رابعه. هنايا جوج دويمات ديال الزعفران باش يعطيو اللون. هادشي كامل غادي يتجمع بالماء دافي. صافي غادي ندير هادشي، ندير هاد النواشف نخلط مع بعضياتهم ونرجع معاكم. هنايا واخيرا غادي نديرو كاس ديال الماء الزهر، غادي نديرو كاس. نسيت قبيلة ما ذكرتوش مع المقادير، ولكن الماء الزهر ضروري. وعندنا هنايا الخميره، غادي ندير غير شوية تقريبا كد هكا ديال الخميره، كد هكا غير شوية ديال الخميره. الا كنتو تخليوها تبات من الاحسن ما ديروش الخميره. المهم كاس ديال الماء الزهر ضروري. ديال الخل، غادي ندير كاس ديال الزيت، زيت العود. زيت الرومية. صافي غادي نجمعها. انا غادي ندير يديا بجوج. صافي غادي نبقى نديرها بحال هكا تنحس بداك الزيت دخل ليا، الزيت والزبده دخل ليا في الدقيق كامل. عاد غادا نجمعها بالماء دافي. هنايا راه غربلته في الغربال، دابا غادي نجمع بالماء دافي. غادي نجمع ونخلي العجينة قاصحة. هنا باش تسهل لكم ضروري تغربلو في الغربال. هنايا الغربال ديال السلك باش غربلته. هنايا العجينة خاصها تكون قاصحة. صافي هنا غادا نرجع نجمعها ونرجع معاكم. صافي هنايا جمعتها وغادا ندلكها مزيان. ها كيفاش كتجي قاصحة. صافي غادا ندلكها مزيان باش ما يبقاش ليا داك الطحين مكور. صافي غادا ندلكها ونرجع معكم من بعد ما نسالي مزيان. صافي غادا نديرها باش نديرها كويرات. هنا ضروري نديرها في بلاستيكه باش ما يضربش البرد. صافي نكورها بنفس الطريقة ونرجع معاكم. هزيت الكره الاولى كنسرحها بالمدلك بحال هكا. صافي وكنثنيها على جوج. صافي وكنديرها هنايا مع كنغطي عليه بلاستيكه. نفس الشيء الكره الثانية. صافي كطوب هكا ونستمر باش ما نطولش الفيديو على نفس الكره حتى هما نفس الشكل نفس الشيء، حتى هما غادي نطلقوا بالمدلك بحال هكا ونطويها على جوج ونرجع معاكم. صافي هنايا ربعتهم كاملين. دابا غادي ندوزو الاولى. غنقسم على جوج باش تجيني ساهله. صافي غادي نسرحها بالمدلك. صافي غادي ندوزها هنايا الماكينة. صافي كيف ما كتشوفوا جاتني طويلة. نحيد هاد الجوانب. هنايا من بعد ما كملتها كاملة شوفوا شحال خرجت ليا. وهنا درت الزيت يسخن باش غادا ندرق لي فيه. غادا نسبق الاولى، هادي هو اللي بديت به الاول، غادا نسبق الاول اللي بديت به. الزيت سخنات مزيان، غادا نبدا نرمي. هنايا وجدت العسل، ها هو كيف تحضرته معاكم حتى هو. غنخليوها تقلى، ما نخليوهاش تحمر بزاف حيت ملي غتشرب العسل غادي تكمل الحموريه ديالها. هنايا تحمروا غادي نحيدهم. غادي نجيبهم في العسل. صافي نخليهم يشربوا العسل على ما نبغي ندير الرمية الثانيه، عاد ديك الساعة نحيدهم.